واكيد ربنا يسوع بيحب الاشخاص الصم، بيحب لغة الاشارة. في كثير اشخاص موجودين بس مخبيين، ما بيعرفوا لانه ما في كنيسة. نعم. أنا جريس كيال، أم سابا حجازين. سابا من ذوي التحديات الحركية، صار معاه نقص أكسجين وقت الولادة، وهذا السبب كان لجلوسه على الكرسي. هو بيستخدم كرسي كهربائي. أنا اسمي آدم، عمري 16 سنة. المؤتمر بعني لي كثير لأنه بنعبر فيه عن اللي جواتنا وعن اللي نتمناه يصير. شخصت من وأنا وصغير بنقص أكسجين بالدماغ، ولكن هذا الإشي ما أثر علي بحياتي الطبيعية. أنا إنسان طبيعي مخلوق على صورة ربنا، وربنا بحبني زي ما أنا، وخلقني زي ما أنا وزي ما لازم أكون، فأنا مخلوق على أحسن صورة.